احنا وياكم لاخر فقراتنا، رح نسمع ال happy birthday ونعيد مواليد اليوم. Happy birthday لجوسلين يواكيم، سونيا غصن، وناتالي حجر. بدي اعيد بشكل خاص ومني وقول له happy birthday للكابتن جاد تيلي. جاد، عقبال المية، خلي لك عيلتك دايما، الصحة تاج مكللة راسك، صديق غالي بنحبك كتير. ايضا happy birthday لزميلتنا غنوة الصافي. غنوة، نفرح منك يا رب. يعني عقبال المية. غنوة جورج الصافي. ما هيك تحديدا هي. نعم. زميلتنا بنت الفنان جورج الصافي. جورج الصافي، بنتمنى لك ايام حلوة بتشبهك وتكون اكيد اكيد بالفرح دايما. Happy birthday ايضا لهيثم ناكوزي، خالد الخوري، ومريانا الحلو. كمان happy birthday لوديع جدعون من ابنه شربل واحفاده فيرونيكا وكريستيان. ام محمد حميد معايده خاصة من كنتك لولو. سونيا غص من فيرونيك كرم كمان بتعيدك. وبنختم مع انطوان جورج غيا، عمره 15 سنه، happy birthday من الماما والبابا والتيتا الين تحديدا. واخوالك وخالاتك والكل الاصدقاء وكل العيلة واللي بحبوك. Happy birthday يا انطوني.